الحمد لله الذي خلق الخلق ليعبدوه وجعل لهم أجلا للقائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق. الهدى هو العلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. أما بعد، أيها الحاضرون، فإني أريد أن أقول مقالة عن بداية الإنسان ونهايته. كما نحن بعلم أن الله خلق آدم ولم يكن شيئا مذكورا، خلقه من طين وجعل نسله من سلالة من ماء معين، فسواهم في بطون أمهاتهم ونفخ فيهم الروح، فإن الجنين في بطن أمه ينتقل في بطن أمه إلى 4 أدوار، يكون 40 يوما نطفة، ثم يكون 40 يوما علقة، ثم 40 يوما مضغة، فهذه 120 يوما 4 أشهر كاملة. ثم يبعث الله إليه الملك الموكل بالأرحام فينفخ فيه الروح ويكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد، ويبقى في ذلك أي بعد 4 أشهر ما شاء الله أن يبقى ثم يخرجه الله عز وجل إلى دار العمل والكسب فيمكث فيها ما شاء الله أن يمكث، ثم ينتقل إلى دار الجزاء. فإذا مات انقضى عمله إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له، ثم يبقى في البرزخ إلى قيام الساعة يوم يقوم الناس لرب العالمين، عالية أجسادهم حافية أقدامهم شاخصة أبصارهم مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر. أرضي كل وارثة عقيدة